بغداد بونجاح، يوسف البلايلي، عبد المؤمن جابو، 3 ستار في لي 3 اتاك تاع لي 3 بلو غرو كلوب في تونس. 3 الجيريان. مش قولك في هذه المنحة الجديدة اللي خذته الكرة في تونس؟ Peut-être que c'est une bonne chose. Déjà, c'est des jeunes. C'est des jeunes. C'est pas des vétérans. Les جايين باش c'est des jeunes. Ils s'épanouissent. عجبتهم تونس. Ils confirment tout le bien اللي يفكروا فيهم في الجزائر. ان شاء الله ils vont s'imposer en équipe nationale ويعطوا كما راني نتبع في جابون، راني نتبع في بونجاح في ليطوال، راني نتبع في الوليد بليلي. سي دي جون اللي عاطين و جو سي كو تو الموند اي كونتون بهم براندمون ديالهم. ان شاء الله ils vont progresser باش يوليو دي بيس ميتريس في ليكيب ناسيونال. كانت عندنا سامحني طولت عليك، كانت يا بروبليم شي لونترينور تونيزيان يسكسبورت كو غولف. صافي ان بتي مومون ولينا نشوفوا دي زونترينور تونيزيان يروحوا للي بي دو مغرب. شفنا نبيل كوكي مشى للاهلي البرج، مي بون الى ايتي ليسونسيي لا مي بون ماهيش. شفنا فوزي البنزرتي مشى للمغرب. كيفاش انت ترى؟ باسكو فينانسيرمون نلقاو رواحنا درك مانتنا. حاجه الباهيه ماك صاحب الحق كي تحكي كتونسي ما نلقاو رواحنا. قسمو انا مغرب ما نقول لك حاجه تونسي جزيري ماروكان. moi j'œuvre pour le grand Maghreb. نقول لك الحق انا كي المنصف مرزوقي. كي المنصف مرزوقي. لا عبد الحق وخلاص. je suis pas politicien. بصح نحب le grand Maghreb. نحب ننجحوا بيناتنا. شوف ليماج اون فا جوي. شوف اون فا جوي جديده كونتر رجاء. لونترينور تونيزيان لونترينور الجيريان دوز ايكيب ماروكان. يا ميو كو سا. سي لي 3 درابو اونتر ميم طون. يعطيك الصحه. يا با ميو كو سا. احنا لي بوبل حابين هذا الشيء. مي بون طب انت مادامك حليت الهضره هذه نعرفوا نحن المشاكل الصايره بوليتيك ما بين الجزائر والمغرب والبوليزاريو والحكايه هذه. انت ما لقيتش مشكله كتجيري باش تدرب في المغرب؟ لا دي تو نقول لك حاجه. ما كانش ستاد جو لو دي ما كان ستاد دخلت ليه وما صفقوش على عبد الحق. شفت لو طون دو لا تونيزي وقت 2008 وكنا هكذاك pratiquement la même chose. Peut-être c'est la personnalité de الحق مش الناس. mais je sens بلي j'ai eu la clé de la ville. على بالك كاين 3 البلاد اللي نسكن فيها كاين 3 بوليتيسيان من العالم داو وعبد الحق au moment de la crise هذيك الاخرى هذه لا كريز الاخرى عطاوني لا كلي دو لا فيل. سي ان سامبول كبير ما يقدروش ينافقوا معايا في الشيء هذا. سي ان سامبول اللي انوبليابل. مي احنا نتمناو باش لو غرون ماغربي يتوحد. بوركوا با كيما راهو صاير في الخليج، كيما راهو صاير في الاوروب كيما راهو صاير عندنا نوتر فورس les mêmes traditions. اللغة لا ريليجيون. يا أخي باستا كرهونا الشعب، كرهنا حياتنا احنا. انا اون فو هذه لا بي. قلت لي علاش الناس يروحوا دوك الماروك والمغرب؟ باسكو سا باي بيان ماتنون افيك لو بروفيسيوناليزم. لقينا روحنا في البروجي فينانسي، في البروجي سبورتيف. تخدم في المغرب خدمه تخدم في الخليج. بروجي عندك ديجا لا ماتير. يعطيك الصحه. راك تعرف والعقليه هي كي تهضر معاه يفهمك. يفهم واش حبيت. ما عندكش الشيخ وراكي. فوالا اكزاكتومون. فوالا خويا فوالا.